بكاني قسما بالله 8 ساعة وانا كنشهق، حق الله العظيم. مزيان الانسان يبكي باش كيخوي على قلبه ديك الطاقة السلبية، ملي كيبكي الانسان كيخرجها. اش هاد كيرتاح. غير commentaire، يرحم لكم الوالدين. باقي ولاد الناس في الدنيا. المهم الاخوان ديالنا، ثلاثة. واحد، جوج، ثلاثة، جينا نسباتة، صافي خدام ياك. المهم الاخوان، السلام عليكم، كيف نتوما؟ مزيانين؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى من الله يكون كلشي فرحان مزيان. ايوا كما كتشوفوا دابا حنايا جبرتينا مع الراضيه، جينا انا والوالد وتوفيق، ضربنا واحد الداره وجينا هنايا، جبرتونا، يلا فطرنا. عرفتي، يعطيك الصحة، طلعنا قضينا شي شغل بكري. الصحة والراحة. الله يعطيك الصحة، وجينا لهنايا جبرنا الراضية وجدت لنا فطور وفطرنا، الحمد لله. الله كمل. الحمد لله. المهم الاخوان ديالنا، كما قلنا لكم، احنا دابا جينا عند راضية والنسيب، جبرناهم هنايا عاوتاني. المهم جلسنا، فوجنا، ضحكنا، فطرنا، والوالدة وعاوتاني. عز. لاباس؟ بخير، مزيان، مسلمين. امين يا ربي. ايوا وقينا شي شغيوه العاود في السوق. ايوا وفي الله الحاد. اللهم عاود يسر. جينا عند الراضيه نفطروا، والله يرضى عليها. الصحة والراحة. المرضى كاملين. امين. شبع غير الرضا، حنا جبنا عندك غير باش يقول لك الله يرضى عنك. احسن حاجة هو الرضا بالوالدين. المهم السلام عليكم الخوت، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مزيانين؟ نتمنى من الله تكونوا كاملكم بخير وعلى خير وفي احوال جيده. كما تشوفوا الخوت، عيد الاجر غيعملوا صافي. المهم المتتبعين ديالنا، شكرا لكم بزاف بزاف. الصراحة كنا تما عاوتاني بعد الحكم، كاين شي commentaire ات كيطلقوا السم، كيقولوا محمد ما كانش كيمشي عند الجد ديالو. حنا الجد ديالو كيمشي عنده وكيمشي عنده وكيفتش عليه وكيسارع عليه، والحمد لله كيتفكروا بكل شيء. دابا عاد الناس هادو اللي كيقولوا هاد باش حقودين، ما عايشين عرفتش مع علاش. محمد. انا نعرف محمد. ساكنين مع محمد. كنعرف محمد، ما عاودش عليه، ولكن انا عرضت عليه. محمد كيمشي عند جدو، كيعمل جهده، كيتسخر له، كيوقف معاه، ناقصه شي حاجه، كان جدو مريض طلعوا السبيطار وعاود بالطوموبيل. الانسان ماشي دور واحد الانسان ما كيتصور شي، ما خصكش تصورو. انا بيني وبينك اختي كاع ما تسوق لهم، كتسوق لهم، ما كاين ما كاينش. وما جاوب. بنادم كيبقى يدخل في شي حاجة ماشي ديالو. محمد، واش نتوما عايشين مع محمد؟ نتوما عايشين مع محمد وراضي، نتوما عارفين شنو كاين في الخاص، ما نتوما. محمد جاو ليه هنا للدوار وسولوا على محمد شنو كاين. اجيو عندهم للدار، تلاقاو محمد، تهضروا معاه، اجيو عندنا هضروا معاه، يجوز عند راضي تلاقاو معاه، تلاقاو الناس شوف في السوشيال ميديا وكذا وتسمعوا هنا وهنا. بركة بركة من الخوال خاوي والهضره خاوي. اي والله لحقنا بها مسلمين المتتبعين ديالنا، والله يحسن الخاتمة ديالنا، والله يوقف معنا في النهار ديالنا يا ربي. يا الحبيب، الانسان يسعى على يرضي الله، يتعامل فم يرضي الله، ماشي نرضي البشر ونرضي يعني قال لك هذيك. البشر عمرك ما رضيتي. لا حول ولا قوة الا بالله. البشر اذا جيتي دعمل به عمرك لا رضيتي. اما هو ما يقنعش، ما يقنعش، هو اعطي من السماء للارض بيقول باقي خاص، باقي خاص. والله العظيم. باش يعمر بالتراب، هو من يقف في التراب. نعم، تما الحقيقة. وتما يتقاتل مع العمل ديالو. خلقنا من التراب رجعوا للتراب. وتما يتقاتل مع العمل ديالو، شني عنده. دابا بنادم كيشوفك كتهضر في هاد المواضيع ديال انك مثلا الموت والتراب والقبر، كي بنادم كيتسخر، كيجيب لك الله كتستهزأ وانت كتقول له الحقيقة، وما راضيش انك تقول والله له الا الحقيقة. شوف، اللي يرد بالو عا يرد بالو، اللي بيعمل بالو مع الله سبحانه وتعالى يعمل بالو. راه كثرة الموت المفاجئة بزاف. انسان كينعس كيصبح ميت، ما تسامح ما شاف، ما راه الانسان ما كيشوفش شي اللي غدا، ما كيشوفش للاخيره في الدنيا. في الدنيا خصنا على الفلوس، خصناها بزاف، خصناها هاد السوشيال ميديا. الانسان انسى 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 الكلمة ما يرضي الله، انسى انسى. انسى، ما سمعش نسوا الله فانساهم انفسهم. شنو نساو الله وربي خلاهم نساو حتى النفس ديالهم. شنو تما؟ حتى الشهادة، لا شهادة لا صلاة لا زكاة لا عباده. فهمتيني؟ كتشوف ما كاين الشاه، ما كاين والو، كلشي تبدل. والله الدنيا تبدلت. لا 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 لا، الدنيا ما تبدلتش، الدنيا ما تبدلتش، الدنيا باقا في بلاصتها كيف ما هي. البشر يتبدل. البشر اللي تبدل. الدنيا باقا بلاصتها، كلشي باقا بلاصتها. الحمد لله. الاثنين الاثنين، السبت السبت، الحد الحد، السوايع كنعرفوا 24 ساعة، رمضان كاين في بلاصتو، كلشي كاين في بلاصتو. راه بنادم اللي كيتبدل، الاعمال ديال بنادم هي اللي كتبدل. والله الله يثبتنا، هادشي اللي كاين. ان الاعمال بالنية. ولكل امرئ ما نوى. حنا مع راضية دابا، حنايا نفوجوا عليها ساعة ساعه. ايوا ضروري. هذا الانسان الناس هو غاية. فتشتي عليا. شي عليا نجبر العصير ديالك قلنا الهراوه. الا اللي فتش عليا القانون. فتشتي عليا القاني. حنا اخي هنا مع الرواح، يلا بقينا نرجع. شحال ما صورت الصراحة ولا عيانه. كنتي بريطانيا. دابا شويه، السيرو والدواء، دابا شوية الحمد لله تحسنا شوية مع اصلا كدمي ساعة ساعه، كتجيكم ديك الحالة ديال كتفشلوا. سيمانه، راها سيمانه والله العظيم راه ماشي فشل. كيمال بنادم ما يبقاش يقدر يصور، كيمال بزاف ديال الحاجات اللي كتخليك انك ما تصور. محمد أنا عاوتاني، ها محمد ها هو. انا Free Fire. لا يا نصيحة لا، الناس تقابل الناس وتهضر في الناس قال لك شنو هي؟ قال لك انا ملهي في الذنوب والناس ملهي في الذنوب. شنو هي يا ربي الحبيب؟ الله لا. انا ملهي في راسي والناس ملهيه بيا. اي لا حول ولا قوة الا بالله. اش بنقول لك، الانسان باش يتلهى بيا ويتلهى بواحد اخر والنميمه، ينوض يتوضا ويصلي جوج ركيعات ويقي وجهه على الله ويدعي. احنا في آخر الزمن. شعبان. اي هدر بيربح بيربح. بيربح حنا على هدر خسر في الدنيا وفي الاخرة. اللي يهدر في الناس خسر في الدنيا وفي الاخرة. والانسان يصلي ويطلب الله والرزق عند الكريم. واش انت بال وتهدر هذا فهذا بتربح 1000 فرانك ولا 5 دراهم. وعند الله هو يجي يقول لك اعطيني العمل ديالك. ولا جيت نخور، تشوفي ولي نخور. ولا جيت تهضر كيقول لك وا انت ناس كنت انت واخا تهضر. شوف انا شوف انا بعدا حيت انا ما باقي نجاوب حد، ما باقي نهضر على حد، ما باقي نديها بحال صافي. والله هنايا العظيم مسالي ما كاينش على من تجاوب. عمل الفيديو ديالك، الروتين ديالك، والله يجعل البركه. شوف واخا دع الخلق للخالق. صافي، دع الخلق للخالق، هو اللي خلقهم هو اللي بيتكلف بهم. وهادو بدا يبقاو دا يضربوا في الاعراض ويزبلوا وما كينتقدوش. هادو ديك دابا تجبر ما معلقين في ديك ال live، خليه والله. الناس كيقولوا اشهد ان لا اله الا الله، ما يقولوا اليوتيوب ال AdSense. لا فلان فلان. الله العظيم. ايوا لا حول ولا قوة. الله يهديهم، الله يهديهم، والله يرد بهم، والله ينبهنا لعيبنا كاملين. كل شيء كيخطا، حنا ماشي مالك، كل شيء كيخطا. ضروري. كل شيء كيخطا. حنا ماشي ملائكه. قال الخطاؤون توابون. اكبر خير الجريمة هي الخطاؤون الهضرة في التوابون. الناس. اكبر الجريمة هي الهضرة في الناس. الله، وبالزور والباطل. وانت ما شفتي بعينك وانت كذا لا. افضل جهنم، جهنم خالدين فيها. والله ما تسامحتش معاه وما سالتش عليه وقلنا هدرت فيك وهدرت فيا والمسامحه. والله بابا راه الله الحبيب تعالى بنقول برك لك، هدر معاك. ما عندنا سماحة مع هذا من اللي ما خلاو ما قالوا فينا، ما سمحوا لهم لا دنيا لا اخره. حتى وربي ما الغدا يسمح قدام لهم لا الله. ربي ما يسمح لهم لا انت لا الله. الله العظيم. انا ما نسمح نمشي انا ما نسمح نمشي نكذبش عليه بحال شي واحد وهما يتفق خصهم يجيو ونسمح يطلبوا نسمح. المسامحة، ماشي انت واحد. تسمح. ولكن واحد ما كيجيب لك قالت الشرف وما كان عارفك ما كان درك وانتينا كذا عطي وتجلد فيا، ما عملت لك لا بيدي لا برجلي، وانتينا فيا تدكن كيف الليل كيف النهار، فيا في ولادي، هذا ما ولاد الحرام، هذا ما عادشيني، هذا ما اولاد عادشيني. الحرام يهضروا في هذا في الشارع. مستوعي. انا صرفت عليا، مديت لك يدي قلت لك اعطيني باش تقول لي السعيان السعيان بخيرنا وخميرنا شبعانين، كنشموا في يدانا ونشبعوا الحمد لله. ما وقفنا في البرد حاد، ما مدينا يدانا الحاد، حامدين الشاكرين اللي كنطلبوه والرغبة هو ربي الحبيب، سبحانه وتعالى. هو اللي يحين علينا، هو اللي يرزقنا، هو اللي يعطينا، حيت هو اللي خلقنا، هو اللي رزق بينا، هو اللي خلقنا، هو اللي يرزقنا. اكيد. والرزق ديالنا على الله سبحانه وتعالى، تكرزق على البشر ترى غلط عليك في القرعة وقطع عليك الاكسجين ما شموشي. الانسان في الدار ديالو ما يجبدوه، لا دابز مع فلان، دابز مع فلان، قال انا كل مرة نمشي نوصل، مرة نصوني عليا عمامي، مرة يصوني عليا هذا، اختي واش نوضتو لقيتينا مع فلان، الجيران، ما كاين حتى شي حاجة. حق الله العظيم شي يتقال في ال social media ما كاين منو شي حاجة. الكذوب. عاي كذوب، لا مهنة ولا مهنة، داخلين سوق راسنا عايشين. حنا جينا ساكنين في الدار الشيخ ديالي، ساكنين فيها، كنشاركوا الروتينات ديالنا، ما عندنا هنا ما نجبدو حد، عايشة بكم. ما نرميو الهضرة على حد. ما كان المهم داخلين سوق راسنا. قال انتينا فلان مهنيناش. وهيدا دينكم انتم قباحين. خاصهم يبينونا حنا قباحين باي طريقه. هي كيقبحوا الصورة ديال بنادم. علاش ما نعرف. انا ما فهمتش هي حاجة واحدة، هما ملي هاد الناس متصلين بينا دائما مسميين الناس سعيه، واش كنسعاو في الطرق؟ واش كنسعاو عليهم؟ هاد السعيين هذا ما عرفتش انا هذا كنسعاو. دائما السعيين هذا. ولا كنا السعيان ولا كنا السعيان وتساخروا جبلنا. وما سعيناش ليه. طاسلة لا كنا السعيان وتساخروا جيبوا لنا. بعدا قلت السعيان بك والسعيان. جيبوا لنا خناش الطحين وجيبوا لنا الكسيبه وجيبوا لنا نعم سيدي الخضرة وتساخروا علينا باش يشوفوكم الناس احنا السعيان. هي كل مرة خصهم نقي خيار، كل ساعة خصهم نقي خيار. السعيان دابا الصح هما اللي كيهضروا في السعايه. السعيان دابا الصح هما اللي كيهضروا في السعايه. وانا بدات الزوجة الحرار هذه 3 سنين وهي باقا الحرار. السعيان دابا الصح الزوجة هي البهايم زعما. ادي شوف حنا عارفين ديك الشيء اللي كاين، حنا عارفين. انا سقسمني انا اللي عارف شنو كاين في الخاص، هذوك الناس اللي كيقولوا السعيين انا عارفهم اكبر سعيين. انا عارفهم شنو كاين. الحمد لله الحمد لله حنا برزقنا بخيرنا بخميرنا، ما عندناش وما خصناش، اللهم لك الحمد بخير. مازال المفاجات القدام. دابا حنا باقي ما بينا والو، دابا حنا شي 3 سنين حنا في اليوتيوب ما بينا والو، والله كاين مازال مفاجات والخير والقدام. الصراحة والله لا كنوجهوا الشكر الجزيل للمتتبعين ديالنا اللي كيقولوا الكلمة ديالهم مزيونه في حقنا وفي حق العائلة. اما هذوك خليهم يهضروا يقولوا اللي بغاو، وانتينا عارف يقولوا حتى غدا العيد، حنا مالنا يقولوا حتى غدا العيد. قال لك اسكت عليه وخليه. اي والله خليهم يهضروا يقولوا اللي يبغاو. انا نقول والله الا كنقول ماشي شي من دابا فوق زبلوا. المهم نقيونا الا درنا شي دم، الا درنا شي دم في الحياة ديالنا مسحوا لنا وعطينا الحق قدام الله تما. انا ما كتبش عليك، انا رسالة واحدة قلت لهم شحال هذه، انا ما عندي سماحة، ما عندي سماحة حتى مع واحد، ما نكذبش عليك اللي ضربوا في الاعراض ديالي وضربوا في الشرف دولادي وفي ديالي وما خلاهم، ما عندي معاها مسماحة لا دنيا ولا اخيرة. وخص مع الناس حتى الغدا قدام الله ويعطوني ديالي. جينا في الدار ديالك هما يشبطوا فيا. يقول لك هذا قول لا لا والله يبقاو يشبطوا فيا. اسمح لي ما سمحت حتى لشي واحد. شبعان دابا حنا كنشوفوا، دابا نتوما كنشوفوا كيزاد بزاف ديال الهجوم من هنا من هنا من هنا، الناس ما عارفين والو. الاخوان انا نقول لكم واحد الحاجة، راه للبيوت اسرار. شوف كنتمنى، شوف كنتمنى من هذا بدا يهضروا يمشيو يخدموا مع الناس ويدلوا راسهم ويحسوا ساعات عاد يهضروا. والله هذيك الساعة يطلعونا نطلعوا نقول لكم طلعوا زبلوا فيها وزبلوا في محمد. نتمنى من الله سبحانه وتعالى هذا ملي كيقولوا وكيتشفاو، كنتمنى من رب الحبيب يجربوا ويذوقوا من نفس الكاس. يا رب الله يهديهم. اولا هذوك اللي كيقولوا محمد حمو، اولا محمد اسمه محمد ما اسموش حمو، عليه الصلاة والسلام. وسيدي الرجال خصكم بزاف باش توصلوا الرجولة منذ الطفولة قولا وفعلا. الحمد لله الرجولة فعل ماشي اقوال. لا دابا اجي وسول على محمد شكون هو محمد الراجل. هما كاملين هذه كاملين. شكون الراجل ديالهم؟ الراجل ديالهم هو الياسين وعمار. هذا ما هما الرجال هذا الكيزان. قسما بالله لا كنتلاقاو الناس كيقولوا لك الراجل ديك العزابه هو اليازيد، كيقولوها الناس وكيشهدوا بيها، راها معندم 20 سنة مدروح له من هنايا وكثر. كيقولوا لك الراجل ديال العائلة كان فلان الله يرحمه وخاه اليازيد. اي كاين هو على كل شيء نسى. دابا المشكلة سير هضر راه الناس دابا هما تسقوا في الناس. هما الرجله خدوها بالمقلوب. دابا الرجله تسقوا في الناس، هما دوك اللي كيشطحوا في التيك توك وفي الانستغرام وداك الشيء. ربي هذاك الشيء ديال التديات راه معروف. المواقع ماشي هو الواقع. لا ما خص بالله، خص اللي يطلع يشطح عليهم ويكذب عليهم. اخوتي شوفوا انا شيكم والله كلشي رجع اخي بالمظاهر، كلشي رجع بالوقت هذه. اذا قلتي الحق انت خايب وما صالحش وماشي مزيان، دخل شي توضح لعباد الله كيقول لك انت ما مزيانش، وباقي بيجي واحد الوقت الدين وبيرجع غاري. وهو رجع. الله يجعلنا في ديك الوقت نكون حنا مشينا في حالنا يا ربي يا الحبيب، عند الله كنا متنا في ديك النهار الاسود. اي والله طولنا في المرة وليداتنا ونكبروها. طلبوا نمشيو قبل والدينا. ايوا. خلينا نتفقوا براسنا. الله يهدي ما خلق. يقول خير الكلام هو الله يهدي ما خلق. الله يهديهم، الله يهديهم. الله يهدينا، الله يهدينا حتى حنايا. يا والله. خيرا يراه شرا يراه. جوج الحاجات، خيرا يراه وشرا يراه. كوحيل تشوف العمل ديالك شنو يدير. جمع وطوي. جمع وطوي. والمهم الاخوان ديالنا، كنتمنى اننا نكونوا خفاف ظرف على قلبكم، انا وصلنا لكم واحد ال message. والانسان اللي المتتبعين ديالنا كنشكرهم كاملين، المتتبع ديال نجيب، المتتبعين ديال راضي محمد، كنشكركم كاملين وتبارك الله عليكم. كثروا التعاليق، ما ديرش في بالك، ما ديرش في بالك. لا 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 لا، طلقت على الله صافي. وديروا اللايك. بفضل وديروا اللايك. المتتبعين اللي كنا خلاو لي كومونتيرات، عطاوني الثقة في النفس وشجعوني، كنشكرهم صافي من ديروا القلب. اللايكات وبارطاجيو الصراحة ونشوف الحاجة المزيانه. ما بقاش عند الله عارف شي تعالى واحد. وبركاته. الرزق عند الله. صافي، ما تجاوب ما ترد ولا تلقى تسرح. صافي. تشوف انايا ما قلت لكم ديك النهار باش بكيت، تاثرت بالكومونتيرات ديال الناس اللي قالوا لي راضية اختي نعاونوك نوقفوا معاك، هذيك اللي اثرت فيا وبكاتني حب الكلمة الناس. اللي حب الناس. حب الناس، حب الناس. شي اذا قالوا يعاونوك، اذا قالوا يعاونوك، عارف ما يعاونوك، وانا عارف ديك الناس غيعاونوك. انا عارف شنو عارف كاين. ما عنديش الشك فيه. حتى انا عارفهم. ما عنديش الشك. وكنوجه لهم تحية واحد واحد. شكرا لهم بزاف والله. عي الكلمة بالخير، تشوف هي عي كلمة commentaire وفرحني وبكاني. غير commentaire واحد الخوت بكاني قسما بالله حتى من ساعة وانا كنشهق حق الله العظيم. مزيان الانسان يبكي باش يخوي على قلبه ديك الطاقة السلبيه، ملي كيبكي الانسان كيخرج. اش هاد بكيت بكات غير وبكيتنا معاها. commentaire فرحني حتى بكاني. غنقول لك اختي يا مولات لها ال commentaire، شحال نقول لك الله يفرحك اختي، وكما فرحتني الله يدخل عليك الفرحة والبهجة والسرور بعد ال commentaire البسيط. كنشكرك من القلب، وكنشكر حتى الناس اللي سردوا الهدايا لبنتي ساره وبزاف د الحاجات، كنشكر من القلب. والناس اللي تفكرونا باي حاجة ولو بسيطة كنشكركم من القلب، والله يرحم لكم الوالدين. باقيين ولاد الناس في الدنيا. المهم الاخوان ديالنا كاين بلا ما ولاد نطول الخير. عليكم في الفيديو، تبارك الله عليكم. باي باي. مازال نتلاقاو في ساعة الخير. السلام عليكم. À tout à l'heure. Bonne nuit. Gracias. كتهضر بالاسبانيولا. زيد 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 شي كلمة اخرى. Hola, hola amigos, ¿cómo estás? Bien? ¿Cómo estás? ¿Estás bien? Bien, bien. Hola hermano. Gracias. Hasta luego. حاول نوضو نقضيو الشغل يلا. ديالنا عاوتاني. تهلا، باي. باي.